السلام عليكم اخواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بعجينة مورقة سهلة وسريعة تحضروها في 5 دقائق. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصليو على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله نبداو. واش نحتاجو في الوصفة تاعنا؟ عندنا كاس ماء بارد، 500 غرام فرينة، ملعقة صغيرة من الملح، نصف ملعقة كبيرة تاع الخل، وعندنا ملعقة كبيرة زيت، وعندنا 250 غرام زبدة توريق. بسم الله نبداو التحضير تاعنا. نحكموا الفرينة تاعنا، نحطوا عليها الملح والخل والزيت، ونبداو نلمو فيها بالماء، والماء يكون بارد من الحنفية. هكا نبداو نلمو في العجينة تاعنا. هنا انا زدت نصف كاس تاع الماء. تاع الماء هذا نزيدوه بالتدريج حتى تتلم لنا العجينه كيما هكا، ونبقاو نلمو في العجينه تاعنا. حتى نتحصلوا على عجينه تكون بالقوام هذا، تكون حاكمه روحها وما تتلاصقش. دوكا نبداو نعجنوا في العجينه تاعنا. طبعا العجينه هذه ما نخليوها ترتاح، ما ليه نحضروها ليه. وهنا جبت الزبده تاعي وحليتها على البلاستيك حتى ولات بهذا الشكل، يعني حليتها بالقراص. هنا نبداو نخدمو، نجيبو العجينه تاعنا نحطو عليها الزبده اللي كنا حليناها ونقفلوها بهذا الشكل، ونبداو نحلو فيها دوكا نبداو نديرو في الليتور. عندنا طرواتور سامبل، يعني عجينه ساهله خلاص. هذا التور الاول تاعنا. دوكا نزيدو نحلو العجينه تاعنا ونكملو بنفس الطريقه التور الثاني والتور الثالث. وهذا التور الثاني تاعنا. وهنا نخليو العجينه تاعنا ترتاح لمده 5 دقائق ونعاودو نحلوها. وهذه هي العجينه المورقه تاعنا تحصلنا عليها. دوكا نقسموها على النص. الجهه اللي نكونوا قفلنا عليها تكون لينا، وهذه هي العجينه تاعنا. وهنا خدمت بها لو فولوفون، شوفوا كيفاه جاو ما شاء الله. وفي الاخير اخواتاتي ما تنساوش تخليوا لي جيم وكومونتير يهبل كيفكم. مع السلامه، استودعكم الله.